ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا
وزكاة وكان تقيا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه وسلام عليه. بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين رحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا قالت يا
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا قالت يا ليتني مت قبلها وكنت نسيا नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, शाने कुरान, अज़मते कुरान, कारियुल कुरान, कारी सामे उश्शहाद। बारकल्लाहु फी सौतिक, बारकल्लाहु फी सौतिक। فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا فناداها من تحتها ألا تحزني فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا قد جعل ربك تحتك سريا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما
فلن أكلم اليوم إنسيا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى बारकल्लाह या शेख, बारकल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى नाराए तकबीर, नाराए तकबीर। शाने कुरान, शाने कुरान, अज़मते कुरान, कारिए कुरान। नाराए ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر
وأما السائل فلا تنهر خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ باسم
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى صدق الله ما شاء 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 الله اهدنا الصراط ما شاء الله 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 اهدنا الصراط المستقيم